القضية مثلا ديال التطبيع، من ناحية ديال الموقف ديال الحزب، موقف واضح وغادي نعاودو. خلي دابا القضية ديال التوقيع والقضية ديال الاستئناف ديال العلاقات. حنا الموقف ديال الحزب من اول يوم والى الان، والان اكثر من اي وقت مضى، تنعاود: نحن حزب ضد التطبيع مع الكيان الصهيوني المجرم. الاولى، ونحن حزب طالبنا وما زلنا نطالب، ولا سيما في الوضع الحالي اللي هو هذا الكيان هذا رجع، يعني خرج النياب ديالو واصبح يعني واحد الفتيل ديال الفتنة في المنطقة كلها. اصبح يكون الدويلات واراد ان يعني tentaculaire. بالتالي حنا ضد التطبيع، طالبنا ونطالب. حتى في البيان الاخير ديال البيان الختامي، راه الاخ الرئيس ديال المجلس الوطني الاستاذ السي جمال معتصم حاضر، طالبنا بالقطع ديال العلاقات مع الكيان الصهيوني. وبالتالي موقفنا واضح وما غيتغيرش ولن يتغير. الان كيف سنتعامل مع هذا الموضوع؟ الا كنت وزير مثلا، كان خصك مثلا مطالب انك تستقبل. ما غنستقبلوش. انا نقول لك والله لا استقبلته، بالله نستقبل انا مجرم حرب. الى لقيت كيفاش نعتقلو نعتقلو. هذه باش نقول لك.